Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Partie de mon parce que je mettrai qu'à comme partie 7. Les rachou faire comment déterminer l'image dans un miroir sphérique. Mais nous allons voir vidéo les fait propriété du miroir sphérique, relation de conjugaison ou aussi définition dialogue. اليوم غنعرفوا كيفاش نحددوا l'image ديال objet في الميروار سفيريك من النوع ديال الكونكاف او من الكونفكس. الوغ اول حاجه خصنا نشوفوا هنايا قلنا في الفيديو اللي قبل خصنا نفرقوا ضروري نعرفوا نفرقوا ما بين الكونكاف والكونفكس باش نفهموا بيناتهم باش نعرفوا نحدوا ليماج بالزربه. الوغ اللي ما تفرجش الفيديو اللي فات خصو ضروري يرجع يتفرج فيه باش يفهم مزيان. هنايا قلنا هادي من نوع كونكاف، علاش؟ حيت السي في الجهه ديال الميغوار لي ريفليشيسون. الوغ اول حاجه شنو خصنا نعرفوا باش نحددوا ليماج ديال لوبجي ا بي. هذا هو لوبجي ا بي، هذا سونتر سي، هذا كيتسمى اف الفوايي، هذا اس السومي اللي كيكون على ميغوار سفيريك. الوغ اول حاجه خصنا نعرفوا دو لين، واحد جوج خطوطه اللي خصنا نعرفوا كيفاش كيدوزو وغنقدروا نحددوا اي ايماج. هنايا الخط الاول اللي خصكم تعرفوه هو انه كيدوز من لوبجي ا بي، من هنا من راس البوين بي كيدوز على سونتر سي. كندوزو بحال هكا، ها هو هذا اول لين خصنا نعرفوه هو هذا. ثاني لين اللي خصنا نعرفوه هو واحد اللين اللي غيكون بيربونديكولار على ميغوار، كيكون باراليل لاكس اوبتيك، اي انه كيكون بحال هكا، كيكون باراليل على هاد لاكس هذا. كنديرو له بحال هكا، ها هو غادي داز تيضرب في الميغوار، ها هو وصل الميغوار. عفوا نبدل اللون باش يبان لكم مزيان. ناخذ الحمر، ها هو دابا ملي كيضرب هنايا كندوزوه للفوايي، ها هو داز الفوايي. غنعاود نشرح لكم. اول خط كندوزو هو من لوبجي ا بي، هنايا كيدوز للسونتر سي، كيدوز بحال هكا. ثاني خط كناخدو من لوبجي بي تال كيضرب في الميغوار وكنرجعو ندوزو للفوايي. هاد نقطة التلاقي هي اللي كتعطينا ليماج ديالنا. ها هي ديما كيكون هنايا على لاكس ا وفي الجهة الاخرى بي، ا بريم بي بريم. دونك هادي هي ليماج اللي لقينا. هذه هي الطريقه اللي غنحدو بها في كاع لي كا ليماج. غير درت لكم كاع لي كا باش تشوفوا كل ايماج فين كتكون وغنحدو واش فيرتوال ولا ريال. الوغ هنايا كما قلنا في الفيديو اللي فات انه ديما على اليسار الا كتبدا ليماج على اليسار اي حاجه كتكون في اليسار كنقولها ريال، اي حاجه على اليمين فيرتوال. دونك هذا نوز اتيديون هاد الايماج ا بريم بي بريم شنو غنقولوا عليها؟ غنقولوا عليها ايماج ريال حيت كاينه على اليسار كما قلنا. دابا غندوزو للدوزيام كا لهنايا. غتركزوا معايا مزيان وفكروا كيفاش غندوزو ديك الخطوطه. قلنا اول خط كيدوز من بي لسي سونتر سي، كيدوز هكا. ثاني خط كيضرب في الميغوار وكيدوز من الفواي. الوغ ناخدو قناه كندوزو الخط ديالنا على سي، وهاد الجهه هادي حيت هي كنسميناها فيرتوال، قلنا ديما اللي من فيرتوال كنبقى نرسمو خط متقطع دايز بحال هكا. الخط الثاني اللي غناخدو هو اللي غيكون جاي من لوبجي ا بي ودايز ضرب في الميغوار هكا باراليل الاكس اوبتيك، واحد الخط باراليل لاكس اوبتيك. وهاد ملي كيضرب الميغوار قلنا كندوزو للفوايي. الوغ ها هو دوزنا للفوايي. شنو باين لنا نوز ستوديون كو هاد الجوج خطوط هادو ما غاديش يتقاطعوا، دونك كنجيو لهاد الجهه اللي من هنا للور. علاش ما لقيناش ليماج هنايا؟ غنرجعو ندير واحد الخط هنا متقطع هكا، ها هما تلاقاو في هاد النقطه هادي. دونك هادي هي ليماج ديالنا، لقينا في هاد الجهه اللي من هنايا. ها هي ا بريم بي بريم. دابا غنحددو واش هادي ايماج ريال ولا فيرتوال. يلا قولوا لي دابا، فكروا مزيان. هادي بطبيعه الحال ايماج فيرتوال، علاش؟ حيت قلنا ديما هاد الجهه هادي كتكون فيرتوال. دابا غندوزو تروازيام كا، هي هادي. بروميير كا عندنا ا بي جات من هاد الجهه على اليسار ديال سي. دوزيام كا ا بي جات على اليمين سي وفي هاد البلاصه هادي اللي على اليسار. تروازيام كا ا بي جاتنا على اليمين كاع، يعني فايته
الميغوار للجهه الاخرى. دابا هادي تروزيام كا، هادو هما لي كا لي كاينين. دونك ما تمشيو ليكزامان ولا اي اكزرسيس راه تلقاو غير هاد لي كا لي غيكونوا، ما غاش تكون شي حاجه اخرى. الوغ غندوزو الخط ديالنا. اول حاجه دابا هادي ما تخلعكمش حيت كاينه على اليمين، راه نطبقوا نفس الحوايج. الا تعلمتوا الخطوطه كما كيدوزو راه ما تحلوا حتى شي حاجه. قلنا هذاك الخط الاول اللي كيدوز من لوبجي ا بي لسي، ها هو. الخط الثاني اللي كيدوز من ا بي باراليل لاكس اوبتيك كيضرب في الميغوار وكيدوز من اف، ها هو. الوغ عندنا التقاطع ديال جوج ديال لي لين هنايا. دونك هذه هي ليماج ا بريم بي بريم. هذه ايماج غيال حيت كاينه على اليسار. دابا نوز ستوديون نشوفوا لو كاد ميغوار كونفكس هنايا. كالعاده نفس الشيء غنطبقوه. الا تعلمتوا هاد اللعيبات هادو اللي هنايا راه غيبان لكم حتى هنايا ساهل بزاف. خصكم تاخدوا وريقات وتقادو كاع لي كا، حيت راه في ليكزام كتلف. راه هادشي اللي ما تعلمتيش هنا وجربتيه راه في ليكزام كتلف. مثلا في هاد اللعيبه هادي اللي هنايا، في هاد لوكا هذا، فاش كيبقاو ما يتلاقاو لكش هنايا كتخلع وكيبان لك بحال راه ما مقادش الامور. دونك راه الا دوزتي لي كا ديالك في وريقات ديالكم قادين راه ما غاديش تلقى مشكل، يكون ديجا فيو كاع الحاجه اللي ديجا فيو في ليكزام كتكون مرتاح ليها. الوغ غنكمل بلا ما نكثروا الهضره بزاف. الوغ غنكمل دابا. هنايا كما قلنا اول حاجه غندوزو الخط من سي، ها هو الميغوار هنايا. ثاني حاجه غندوزو نضربوها في اف هنايا، ها هو. وغندوزو لاف. هادي هي ليماج ديالنا، ها هي ا بريم بي بريم اللي هي ايماج فيرتويال. هنا الكا الثاني الدراري اللي عندنا هنا. هنا الكا الثاني ديالنا نوز ستوديون حتى هو مختلف على الاول. غندوزو هنايا الخط ديالنا على سي سونتر سي اللي هو هذا. ثاني حاجه غندوزو الخط بلون اخر باراليل لاكس اوبتيك يضرب في الميغوار وغيرجع للاف فويي. هنايا عندنا هادو جوج خطوط ما غاديش يتلاقاو. دونك شنو غنديرو؟ بحال هاد الكا الثاني هنايا غنمددو هادو، ها هما كذلك هذا غنمددوه، ها هما تلاقاو في هاد البوين هادي. الوغ ليماج ديالنا هي هادي ا بريم بي بريم. عاوتاني عندنا الكا الثالث اللي هو هذا. دوز الخط ديالنا هنايا، ندوز الخط الثاني اللي غيضرب في الميغوار وغيرجع فوي. هنايا عندنا الصوره مقلوبه اللي غتكون هكا ا بريم بي بريم. دونك حتى لهنايا نوزيديون غنكون شفنا كاع لي كا 3 في الكونفكس و 3 في الكونكاف. حتى لهنايا الا تبعتو مزيان ما غاديش تلقاو حتى شي مشكل. دابا راه الميغوار سفيريك في ليكزرسيس راه في متناول الجميع اللي جا في هاد الفيديوهات، راه متناول ديالكم. غتقدروا تخرجوا اي اكزرسيس ان شاء الله. تشوفوا في فيديو جديد، تهلاو فراسكم وتوفيق.